السياسي هذه الأيام في الحديث عن رأيه، لأن ألسنة الاتهام أو إساءة التفسير مشرعة، خاصة وأن العديدين يحملون كل من تولى موقعا متقدما مسؤولية أي مأخذ على الإجراءات أو القرارات الرسمية. ولكنني ما ترددت دقيقة عندما حدثني الأخ دكتور محمد الطعامني قاسم، لا إله إلا الله، محمد إقبالي، محمد باسم جبهة العمل الإسلامي أن نشارك في هذه الندوة المتخصصة بين الأهل في إربد، وكل أمل أن ينصب حوارنا على الواقع بأسلوب عقلاني يتجاوز المزاودة من أي طرف على أي طرف، ويتجاوز استجداء الرضا والجماهيرية. أرجو أن أقرر بداية أنني أتحدث عن قناعاتي الشخصية غير ملتزم بأي موقف رسمي إلا ما وافق هذه القناعات، وأنني أنطلق من قناعة مطلقة بالديمقراطية التي أرى من حين لآخر أن البعض لا يعلن التزامه القطعي الثابت الدائم بها، حتى لا يبدو أحيانا أن الدعوة لها مرحلية خدمة لهدف. إن الديمقراطية ليست أيديولوجيا وليست عقيدة، ولكنها أسلوب في الحكم يعتبر الأمثل في مواجهة التسلط والديكتاتورية، وهي حصيلة الفكر الإنساني على مر العصور، إلا أن الديمقراطية لا تعطي أجوبة مطلقة ثابتة لكل موضوع، ولذا فإن البناء الديمقراطي تراكمي مع الزمن يعزز إنجازه بالمزيد من ممارسته، أو يعزز إنجازه، ويخضع للتطوير والتجديد باستمرار. إن هذا البناء ليس نموذجا واحدا موحدا، وإنما تختار الدول الأسلوب الذي ترى أنه يناسب ظروفها وعناصر قوتها وما تواجهه من تحديات، وتطوره بتطور تلك الظروف. والديمقراطية تقوم على قاعدة الحوار والحوار والحوار للوصول إلى الموقف الأفضل أو الذي يجري عليه التوافق، فالحقيقة لا يحتكرها أحد، سلطة كان أو فردا أو مجموعة، ولكنها ضالة المؤمن. والحوار له ضوابط أيها الإخوة والأخوات، في مقدمتها الموضوعية والنقد الهادف والبعد عن التعصب أو الإدانة المسبقة والنهي عن الإرهاب الفكري والبدني. الحوار ليس له ضوابط وليس له شروط مسبقة، فالحوار أخذ وعطاء وتعبير عن التنوع والتعددية، وهو محاولة قصوى للتعاون، فالهدف النهائي أن نتعاون فيما نتفق فيه، وأن يعذر بعضنا بعضا فيما ما نختلف عليه. الإخوة والأخوات، إن الإصلاح ضرورة مستمرة لا تتوقف ولا تنتهي ما دامت الحياة، ولكن حدة الحاجة للإصلاح تختلف من حين لآخر. إن أهداف الإصلاح هي مواجهة المستجدات الداخلية والخارجية والظروف المتغيرة، وتحسين عملية الممارسة الديمقراطية للوصول إلى الحكم الرشيد، وتوسيع قاعدة المشاركة بتحريك الأغلبية الصامتة، وتحصين المجتمع ضد عوامل التفتت والاضطراب، وتطوير الخدمات المقدمة للمواطن، وتطوير الإجراءات الإدارية للحصول عليها بسهولة ويسر. ويعتمد نجاح الإصلاح على العديد من المرتكزات، وفي مقدمتها: أولاً، إرادة سياسية من السلطة الحاكمة معلنة وظاهرة. 2. قدرة الجهاز السياسي والإداري على ترجمة تلك الإرادة إلى ممارسات. 3. رغبة قوى المجتمع الفاعلة بالتعاون والمشاركة الجدية في إقرار شكل الإصلاح ومداه. 4. اعتماد الحوار وصولا للقواسم المشتركة. 5. اعتبار شرعية النظام السياسي ثابتا وطنيا. 6. الالتزام بأمن المواطن والوطن
والاستقرار العام لضمان بيئة مناسبة للتطبيق. إن عملية الإصلاح بطبيعتها كما أسلفت عملية مستمرة لا تتوقف، وهي في الوقت نفسه عملية متدرجة، إذ أنها تعتمد على قدرات الإدارة بالتجاوب من جهة، كما تعتمد على قدرة المجتمع على قبول التغيير واستيعابه والدفاع عنه. إن الإسراع في الإصلاح واجب، غير أن التسرع قد يقود إلى إمكانية الاستفراد بالسلطة، إما من الإدارة العامة أو من قوى في الداخل تحاول السيطرة على المجتمع وحدها، أو من قوى خارجية تطمع بالاختراق والهيمنة. إن طريق الإصلاح لا بد أن يمر من خلال مجلس الأمة، فهو صاحب الشرعية في التشريع والرقابة السياسية، ممثلا حقيقيا للشعب، والتشريعات هي التعبير التطبيقي لعمليات الإصلاح. إن تجاوز البرلمان يؤدي إلى أن نقبل ما يدعوه البعض شرعية الشارع، كما جرى في إحدى الدول العربية. إن تجاوز البرلمان يؤدي إلى أن نقبل ما يدعوه البعض شرعية الشارع، كما جرى في بعض الدول العربية، وهو تعبير مستحدث أيها الإخوة والأخوات، بعد أن قبلنا في مرحلة سابقة الانقلابات العسكرية سبيلا للإصلاح السريع، فدفعنا ثمنا غاليا من تغييب الديمقراطية والحرية والكرامة والتنمية. إن التعبير عن المطالب حق طبيعي للجميع أفرادا وفئات، فالمعارضة مصلحة وطنية لتجويد العمل والإنتاج، وأساليبها الخطاب والبيان والمظاهرة والاعتصام، وضوابطها الموضوعية والنقد الهادف وطرح البدائل الممكنة ضمن القدرات المتاحة، ومراعاة حماية الأمن باعتباره مسؤولية وطنية، وعدم تشويه صورة الوطن أو تعطيل حياة الآخرين. الإخوة والأخوات، لقد قامت الدولة الأردنية وقبل الربيع العربي بالعديد من الإصلاحات، ولست في مجال تعدادها، ولكن الحوار حولها سيؤدي إلى تعدادها شئنا أم أبينا. وتوجت تلك الإصلاحات بالإصلاحات الدستورية التي انصبت على التوسع في مجال حقوق المواطنين، وللعديد من الإصلاحات في مجال السلطات الثلاث. ولكن التساؤل يبقى هل أنجزنا كل الإصلاحات المطلوبة؟ إن مثل هذا القول تسطيح للموضوع وتشويه لمحتواه. إن مثل هذا القول تسطيح للموضوع وتشويه لمحتواه، فالإصلاح لا بد أن يستمر، وما زالت له ميادين كثيرة. إن قناعات البعض أن الإصلاحات السياسية هي المعول عليه يجعل الإصلاح مبتورا أبتر، فالإصلاح يجب أن يشمل كل ميادين الحياة، فمن صفاته التكامل وعدم قبول التجزئة إلا في التوقيت. إن ميادين الإصلاح عديدة، ومنها في نظري حاليا: أولا، تجدير الديمقراطية بقانون انتخاب مناسب لظروف الوطن يجري التوافق عليه من القوى الفاعلة ليطرح على مجلس الأمة. ثانيا، مجالس وزراء سياسية غير تكنوقراطية توصل في مرحلة قادم إلى الحكومات البرلمانية بعد استقرار وتجذر الحركة الحزبية. ثالثا، تحريك الأغلبية الصامتة لتوسيع قاعدة المشاركة دون استقواء أو استرضاء، ودون إقصاء
أو تهميش لأي طرف. 4. وضع قانون للأحزاب يعتمد على البرامج الوطنية إلى جانب الالتزام العربي والإسلامي، وأن يجري الحد من التماثل في البرامج حتى يصبح للأحزاب دور مؤثر في الانتخابات والمشاركة في الحكم. 2. وضع حد للفساد والفاسدين بإقرار قانون الكسب غير المشروع وإحالته إلى القضاء المستعجل وتحديد محكمة مختصة بهذا الموضوع وسرعة إحالة القضايا الكبرى إلى تلك المحاكم. 3. ترسيخ الوحدة الوطنية، فالمواطنة هي المرجعية، تكتسب حق المواطنة بمجرد الولادة على الأرض الأردنية أو مجرد اكتساب الجنسية، فتصبح صاحب حق في العدالة والمساواة وتكافؤ الفرص. ولكن الأمر يرتب عليك في الوقت نفسه الالتزام بالهوية الوطنية الأردنية، هوية وطنية واحدة لا تعيش إلى جانبها هوية أخرى. والهويات الفرعية هي تعبير عن التعددية وليست بديلا عن الهوية الوطنية الأردنية. 3. محاربة الإقليمية قانونيا وإعلاميا. 4. تطوير الإدارة الأردنية بإلغاء الدوائر المستقلة إلغاء تاما وربطها بالوزارات المختصة والوصول إلى القيادات الوطنية بالكفاءة وبالتدرج دون نزول بالباراشوت، والوصف والتصريف الوظيفي، وقانون بلديات على درجتين سأشرحه إذا سألني أحد عنه حتى أعطي مجالا لزميلي الكريم، وإنشاء منظمة للشباب وتحريك القيادات الاجتماعية إلى جانب قيادات الدولة وإعادة النظر بمجالس المحافظات. 5. التنمية الشاملة، وضع خطة وطنية ملزمة بالتشريع وعدالة توزيع مكتسبات التنمية دون النظر إلى أصحاب الصوت العالي، وتوحيد مظلة الفقر ووضع حلول جذرية واقعية للتحديات بعيدة عن الاستدراج من دول لم تعش تجربتنا. 6. الإعلام الوطني، توحيد مرجعية الإعلام الوطني ومشاركة نقابة الصحفيين به، وأن يكون السقف هو القانون والقانون وحده، وأن الأساس هو الحرية المسؤولة والالتزام بالمهنية والموضوعية، وأن يعاد النظر بدور مراكز الدراسات وتمويلها. 7. التوجيه الديني، توفير كفايات للوعظ والإرشاد وعدم حرمان الأكفياء من الوعظ مقابل تحملهم المساءلة القانونية، والتوافق على سياسة واضحة للمنبر وخطة لمواجهة الفكر المتطرف وتطبيق قانون الإفتاء تطبيقا شاملا. 8. الانضباطية العامة، سيادة القانون على المجتمع هي هيبة الدولة، فهيبة الدولة هي في تطبيق القانون لا بالتراخي في تطبيقه أو بالقمع عند محاولة تطبيقه. تحديد مواقع للمظاهرات والاعتصامات وحرية تلك المظاهرات والاعتصامات. لجم المظاهر الحادة ما تعلق منها بالسير ومواكب الأعراس والامتحانات وانتشار الأسلحة وحملها وإطلاقها والاعتداء على الموظفين والعنف المجتمعي. هذا قليل مما أفكر به أو غيض من فيض أحببت أن أقتصر عليه لأترك للحوار أن يضيف أو يجدد أو يحسن. فضيلة الأخ أبو هشام فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والشكر الجزيل لفرع جبهة العمل الإسلامي في هذه المحافظة ولغرفة تجارة إربد التي أتشرف بالحديث على منبرها للمرة الثانية، وللقائمين على هذه الغرفة، ولوسائل الإعلام الجادة المنصفة التي تكون للجميع، ولكم جميعا أيها السادة والسيدات الحضور. وبعد، فلو
كان الهجاء ينفع لتحرر المسجد الأقصى، فلست هجاء للمسيرة الديمقراطية. ولو نفع المدح لكنا في الأردن سنغافورة اقتصاديا، وما نفعنا ذلك ونحن نمدح الأردن والمسيرة مسيرتنا. فلست هجاء ولا مداحا، وأرجو أن ننظر جميعا إلى الأمر إلى أين نسير في الديمقراطية وفي الإصلاح بأسئلة مجردة ليس بالضرورة أن نجيب عليها الآن، وإنما أن نجيب عليها في مواقع أخرى أو بإجابات فردية. وابتداء أنا أشكر أخي دولة أبو عصام على ما قدم، وبالتأكيد ما طرحه بشكل عام هو برنامج حكومة في الأوضاع التي كان ينتظر أن تكون من قبل ومن بعد، لكنه برنامج شامل جيد لحكومة نتمنى أنه هي حكومة قادمة أن تأخذ على الأقل إن لم يكن به جميعا ببعضه وهو نافع. وأنا مع أخي أبو عصام في المحددات لكل متحدث أن لا يستجدي الجماهيرية أو الرضا لا من الجمهور ولا من جهة أخرى ليبحث له عن موقف. فأنا أبو عصام متفقين، لا بدنا جماهيرية انتخابية ولا بدنا رضا تقارير بحيث نتقدم أو نصل إلى مواقع. هذه مشكلتنا بالأردن، إلا من رحم ربك، وقد يكون المتحدث واقع فيها أنا، لكن هاي المشكلة. إما بعضنا يلتفت إلى الوراء أو بعضنا ينتظر إلى الانتخابات القادمة. فأنا متفق على هذا القانون أو هذا المحدد. للإجابة المنطقية المجردة والعلمية على هذا السؤال أو التساؤل دون تحيز ودون عواطف، لا بد من الاتفاق على المعنى المقصود للإصلاح أو للديمقراطية التي نتحدث عنها في ظل التيه الذي وصل إليه مفهوم الديمقراطية عند التطبيق. قبل التطبيق وقبل وصول الربيع العربي ما كنا مختلفين على تعبير الديمقراطية، كنا مختلفين على قبولها وبخاصة الإسلاميين أو على عدم قبولها ونريد الشورى. أما اليوم فالحاصل في العالم العربي بل في العالم للأسف هو انتهت البوصلة ما هي الديمقراطية المقصودة، فلا بد من تحديدها. وللديمقراطية على الأقل لا أتحدث عن المعنى العلمي المجرد إنما عن التطبيقات. إذا كان المقصود بالديمقراطية أن يحكم الشعب نفسه أو أن تكون السلطة للشعب أو أن يكون الشعب هو مصدر السلطة، وأن السلطة يجب أن تتلازم مع المسؤولية، وأن من يمارس السلطة يجب أن تكون له صفة تمثيلية شعبية مقبولة، إذا كان هذا مفهوم الديمقراطية هذا أحد المفاهيم. المفهوم الآخر للأسف ربما يكون الآخر مفهوم أردني وليس أردنيا شاملا، في مفهوم يراد له أن يروج أقول هذا المفهوم. أما إذا كان المقصود هو تحسين أوضاع الشعب في الجانب الاقتصادي أو في الحريات، وبالتالي تيسير بعض المكرمات حتى السياسية وحتى حقوق الإنسان وحتى المعيشية وحتى الابتعاث وحتى المعالجة، إذا كان المقصود التقليل من السجون، التقليل من الإذى، هذا في ناس يسميه ديمقراطية. إذا كان هذا هو مفهوم الديمقراطية فبرضه يمكن أن يقاس هل تقدمنا، هل نتقدم، هل تأخرنا، هل نتأخر. وفي كلا الحالين أرجو أن ندقق في التالي، وحتى لا تكون الانطباعات أو الهوى أو المواقف المسبقة أو المرتبطة بحزب أو المرتبطة بجهة أو المرتبطة بهوى. أنا كلمة اليوم مجموعة تساؤلات أسألها لنفسي وأسألها للشعب الأردني وأسألها لكم، ونتيجة الأسئلة يجب أن نتجه يمينا أو شمالا، ثم نتيجة الأسئلة ماذا يجب علينا أن نفعل. الديمقراطية تمشي للأمام ثابتة بكلا المفهومين أم لا؟ طيب، في 1956 كيف كنا في الديمقراطية العالمية؟ 1956 كان في عندنا حكومة حزبية، وبالمناسبة حزبية شيوعية يسارية، وكان في حكومة شكلها رئيس الأغلبية، وكان عندنا حكومة 56.
وين احنا من 56؟ أين نحن من 89؟ في 89 كان في عندنا مجلس النواب من 11 إلى 93. أين نحن في مستوى الديمقراطية من تلك السنوات؟ كيف كنا في 2011؟ وأنا بذكر التقينا في 2011 وتشرفت بالحضور مع دولة أخي أبي عصام، أظن كان في منتدى لحزب الوسط الأردني، التقينا في ذاك التاريخ، وظني يعني ولم تكن الذاكرة أننا كنا متفقين في معظم ما طرح، لكن كنا في بداية الربيع العربي. كيف نحن الآن من 2011؟ كيف كانت الانحناء الرسمية في 2011؟ وكيف هي الانتفاضة الرسمية الآن في 2013 في 24/10/2013؟ أين نحن من الأوراق؟ أين الدولة الأردنية؟ ثم انعكاسها على المواطن الأردني من الأوراق النقاشية الأربع التي طرحها رأس الدولة جلالة الملك قبل فترة. وحضرت المناسبة بالأمس القريب الليلة الماضية جلسة من جلسات الحديث، قيل أنه عن الأوراق الملكية، ربما يأتي فرصة لنتحدث في قليل. أين نحن من تصريحات رأس الدولة الآن المطبق على الأرض؟ أين نحن من هذه التصريحات ولقاءات الإعلامية حول الديمقراطية والإصلاح وصلاحية محكمة أمن الدولة عندما يتحدث في الصحف الخارجية وفي الفضائيات وللشعب الأردني أحيانا؟ أين نحن من محتوى هذا الطرح؟ ما حال المجالس النيابية المتعاقبة؟ ما مستوى الكفاءة الإدارية والترفل الإداري الذي لم يتحدث عنه لا أبو عصام ولا سامي فرحان؟ كيف نقرأ في الشعب الأردني حتى بأي ناظر بأي باحث بأي محلل مستوى الثقة بالديمقراطية بين الناس في الشعب الأردني قديش يعني بين الناس وبين الحكم في موضوع الديمقراطية؟ أين نحن من الحديث بأنه المشاركة السياسية حق بل هي واجب ومسؤولية ولها تبعات وطنية ولا بد من احترام الآخر ولا بد من التعبدية؟ هذا الحديث اللي بنسمعه رسميا من الرسميين وسمعناه من رأس الدولة قبل أيام، أين هو على أرض الواقع؟ وبالمناسبة بالأمس على تلك الحوار قلنا أحد المحاورين والمتداخلين، طب هذا كلام ملكي، كلام ملك، وبتقول لي أنت الآن، بقول هذا الملك، بقول هيك، بقول هذه أوراق للنقاش وليست مقدسة. والله أنا فرحت، معقول هذه أوراق للنقاش وليست مقدسة وهي أوراق للحوار. يعني قلت طيب لما يصير الحديث عن مزيد من الحريات ولو بالوعد أو الديمقراطية بتقولوا كلام الملك للنقاش، ولما بدكم تتغطوا في قضية بتغطوا عليها بتقولوا هذه رغبة الملك وإرادة ملكية وهكذا يريد الملك ويريد. نعرف المنهج اللي تمشوا عليه. أين الشراكة السياسية في التضحيات والمكاسب والثناء على الإصلاحيين وعلى المسيرات الديمقراطية التي لا تؤذي أحد، المسيرات السلمية، لقاءات الشباب، الجلسات الحوارية، النشاطات الطلابية، كل هذا الورق اللي بيتحدث عنه رسميا وين هو؟ يعني نحكي بالأحلام ولا بالواقع؟ لما نمشي بالشارع في رمل، لما نروح على سجن باب الهوى ولا نروح على موقر واحد وموقر اثنين والرمين واحد والبلقة واحد وجويدة، نلاقي شيء من هالكلام هذا. ليه هذه الفجوة هائلة كبيرة حتى هذه اللحظة في 2013 مع أن دولة عمرها 93 سنة على الأقل؟ 56 قلنا، لكن الشمس ما طولت، ب 56 57 انتهت. يجوز تسأل عن الاجتهاد الإسلامي الدولة، طبعا نواب الإخوان أعطوا ثقة لهذه الحكومة، لكن أنا بقول لك هذه الدولة اللي فيها على الأقل تداول سلطة، فيها وصول إلى تشكيل الحكومة بهذه الطريقة، غابت شمسها في أقل من سنة. من 47 ل 67 وصحح دولة أبو عصام تحل المجالس البرلمانية قبل أوانها بحجة عدم التوافق أو عدم تعاون السلطة التشريعية مع السلطة التنفيذية. لكن السلطة التشريعية ليس لها أن تحل السلطة التنفيذية ولا أن تسقط الحكومة. من 67 حتى 84 طبعا ما في حياة برلمانية لأنه في اختلاف، بس بقدرة قادر 84 صار في دعوة للمجلس حتى نواب الضفة
انتخابهم المجلس نفسه، ونواب الأردن الضفة الشرقية صار في انتخابات تكميلية. وقبل فك الارتباط، يعني الحجة بالاحتلال ظلت موجودة، وقبل فك الارتباط مع ذلك رجعت الحياة النيابية اللي كانت ممنوعة من 67 ل 84. بحجة الخوف على هوية الدولة الأردنية وعلى بنية. زمان كانت هوية الدولة الأردنية، الآن في مضاف إلى هوية الدولة الأردنية بنية النظام السياسي ودور الإسلاميين في المستقبل. طيب هذه الحالة إما نسمم الشرق الأردنيين بمادة يعني بخاخ، أو نسمم الأردنيين من أصل فلسطيني بمادة، وحتى نقدر نسوي ديمقراطية وإصلاح بالأردن. هوية الدولة الأردنية أردنية ولا يناقش فيها عرب، أردنية لكنها عربية وإسلامية لن تنبت عن أصلها. إذا كان التفقيه هيك فيجب أن نحافظ على هوية الدولة الأردنية، وأعتقد أخي أبو عصام أشار. ولا يمكن أن يسمع عاقل في الأردن أردني من أصل أردني، أردني من أصل فلسطيني، أردني من أصل حجازي، أردني من أصل عراقي، سوري، شامي، أن يسمح بأن لا تكون هوية الدولة الأردنية في الأردن أردنية، لكن ليس على حساب الحقوق وليس على حساب المصالح. لكن لا يمكن لعاقل أن يعطي العدو الصهيوني ذريعة بأن يجعل واجهة الدولة الأردنية ليست أردنية، فنحل مشكلة العدو الصهيوني على حساب الكيان الأردني أو على حساب الدولة الأردنية. وأنا ما سمعت حتى اللحظة من أقصى اليمين لأقصى اليسار، بل حتى إخواننا في أقصى اليسار يعني أكثر حرصا على، ما شايف لا أقصى اليسار ولا أقصى اليمين ولا اللي بالنص ولا وطني ولا طالع مسيرة ولا ضد مسيرة، من يتحدث عن أن الملك إلا وأن يبقى الملك رأسا للدولة وأن تبقى الدولة الأردنية. ما حدا يطالب لا بإسقاط النظام ولا باستبدال هذا النظام بالمكتوب والمقروء. طبعا يمكن أن يتحدث واحد شاب بين لحظة أخرى، لكن أكيد لا يمكن أن نؤاخذ الدولة الأردنية بتصرف شرطي أو حتى بتصرف محافظ أحيانا أو بتصرف وزير ونقول هكذا هي الدولة الأردنية، كما هو الدولة منضبطة، فكيف نؤاخذ الشعب بخلاف كذا. 1989. طيب يا أخي احنا ما نتقدم، بالعكس ما نمشي للوراء. 1989 مجلس نواب وحياة نيابية، وتعرضنا يمكن لأصعب الظروف، ومع ذلك نجح الأردنيون بمجلسهم النيابي وبدولتهم في المرور بالكثير من السعادة. هذه الحالة حسدنا عليها، وبالتالي تم الارتداد عنها في 93 على أن لا تتكرر مرة أخرى. هذا المجلس 11 ركز المجلس على قضايا عامة كبيرة ترفع الرأس موجودة: أهمية التحول الديمقراطي، ممارسة الرقابة على الحكومة ممارسة فعلية، مشاركة في صنع القرار، إصدار تشريعات ديمقراطية متقدمة جديدة، قانون أحزاب 92 والأحزاب ممنوعة من 57. في 92 قانون أحزاب أتاح الحياة الحزبية لمن يريد أن يعمل، من 92 حتى اليوم. قانون الدفاع 92 محكمة العدل العليا إلغاء القوانين الاستثنائية، إلغاء قانون مكافحة الشيوعية وغيره، إلزام الحكومة بإطلاق سراح المعتقلين السياسيين، إعادة المفصولين السياسيين لأعمالهم، رفع الأحكام العرفية، إلغاء القيود على التنقل والسفر، إعادة الجوازات المحجوزة وهي مئات بل آلاف الجوازات لأصحابها، إلغاء. كان في قرار لحل رابطة الكتاب الأردنية ألغي، كان في حل مجالس إدارات الصحف اليومية 3 وألغي. هذه إنجازات، وبعض الحاضرين بنوا مثل هذه الإنجازات وساهموا فيها. حسدنا على هذه الحالة، هل نحن فيها؟ ولا رجعنا إلى الوراء؟ الجواب اللي عنده جواب بعدين يجاوب. ثم 93 كان قانون الصوت الواحد المنشور بالدوائر الموجودة المعروفة وليس لكل مقعد دائرة. ثم حصلت النتيجة في انتخابات 93 وأنجزت المجالس النيابية بعدها وعندها المجالس المشابهة. ثم الآن دخلنا في القوانين المؤقتة اللي زادت عن 200 قانون، والحقوا يا نواب من هون حتى تقوم الساعة
لتصحيح هذه القوانين، ولا أظن سيصح من شيء. تزوير رابطة الناخبين، يعني المهم عدم السماع للأردنيين. هل اتجهنا نحو الإصلاح فعلا؟ شكل النظام السياسي الأردني محدد بالدستور الأردني، نظام نيابي ملكي وراثي يقوم على مبدأ الفصل بين السلطات، وهذا على الأقل مثبت من الدستور 1952. هل نجد لهذا ترجمة على الأرض؟ ولا يزال المواد موجودة في الدستور. هل يزداد الذين لا يؤمنون بالديمقراطية والتعددية السياسية وتداول السلطة في واجهة الحكم أم يقلون؟ اللي مش مؤمنين حتى بأي تقدم ولا بعشر اللي حكى الأخ أبو عصام، هذول الآن نشوفهم يزيدوا بواجهة الحكم وبالحكومات ولا قاعدين ينقصوا. يعني مندرجين ولو خطوة بسيطة من الآن اللي بالواجهة من الناس اللي يؤمنوا، مجرد على الأقل لا يكفر المطالبين بالإصلاح والديمقراطية والوطنية. هل تحسن قانون الانتخاب من 92 ولا أين ذهب؟ وين راح الميثاق الوطني والأجندة الوطنية؟ كلنا الأردن، لجان الحوار الملكية أصبحت من التاريخ المهجورة ومن التراث المنسي. هذه آلام، والله العظيم آلام. هل الآن الفرص تسهل لنمو الأحزاب؟ يعني احنا الحالة الديمقراطية لازم ترجع، لكن الشريطة وجود أحزاب، كيف يصير الأحزاب؟ الآن أنا بسألكم سؤال إذا كان صحيح معلوماتي. أنا امبارح سمعت واحد من المتداخلين الرسميين قال أنا قال شروط البعثة الرسمية على ابني أو علي، هو قال علي، أن لا أدخل أي حزب من الأحزاب في الجامعة الأردنية لما أخذت البعثة. طب كيف يتم الأحزاب وهذا الجيل المثقف اللي بده يبني الأردن بعد 4 سنوات بصير هو بالواجهة بهذا الصورة؟ الفرصة يعني قاعد تتسهل. طبعا اللي بده يشتغل بعمل حزبي وجاد بده يدفع تضحية، مش بالضرورة المعيقات تعيق، وهذا صحيح، لكن إذا تكررت هذه المعيقات وأخذت سنوات لا شك أنها تعيق. هل من تقدم في سبيل تحييد الأجهزة الأمنية المحترمة عن الشأن السياسي والاقتصار على الواجب المحدد لها بالقانون؟ إن شاء الله. أنت قلت لي فرصة خط في ظل ثبات المواد الدستورية 34 و 35 36 هل يمكن أن تنشأ حكومات برلمانية؟ امبارح واحد كان يقول احنا سأل يعني حكومة عبد الله السوري حكومة برلمانية. سبحان الله. دسترت محكمة أمن الدولة بأي اتجاه تمشي. على الأقل قبل هالربيع العربي لم تكن مدسترة هذه المحكمة، والآن دسترناها بعد الربيع الأردني. هل يعقل هذا أن يكون؟ ثم هي تأخذ فوق صلاحياتها، والملك يقول لها ليس هذا من صلاحياتك، ومع ذلك على أرض الواقع مش قادر. كل الوساطات الأردنية تطلع 13 شاب من السجون كأنهم فعلا مرتكبين جريمة مش التخابط مع العدو الصهيوني، بل بيع فلسطين وبيع الأردن. على كل حال ما الذي تحقق؟ تحقق شيء كبير. نعم تحقق شيء، لا اللي بده ينكر لا فائدة. وليه ينكر؟ ما هذه جهود الأردنيين سواء رسميين ولا شعبيين، تحقق بشيء كبير. لكن على المفهوم الثاني وليس على المفهوم الأول. في اعتراف لفظي رسمي بالإصلاح وبالتوجه نحو الديمقراطية، لكن هذا الاعتراف لفظي، لكن الاعتراف مجرد اعتراف لفظي. ممارسة، نعم أنا أعتقد أن هناك ممارسة إيجابية موسمية من الحكم في جانب الحريات، وأحيانا في جانب المعيشة، وأحيانا في جانب الصحة والتعليم، لكنها ليست ممارسات ديمقراطية، عبارة عن هبات ومكارم يمكن الرجوع عنها في أي لحظة، وتم الرجوع عن بعضها في لحظات كما حصل في 89 90 91 92 رجعنا عن هذا والمسيرة قريبا. فهذه الممارسات موسمية ثم تصدر بقرار وليس بقانون ولا بدستور، ومن هنا المشكلة. والآن لو عدلنا قانون الانتخاب أخي أبو عصام، ما الذي يمنع أن يعاد عن هذا القانون كما تم الرجوع عن قوانين سابقة؟ إن لم تدستر وتقنن وتصبح إرادة سياسية حقيقية وليست لفظية. تسامح واستيعاب، نعم في تسامح من النظام واستيعاب، هذا نعتز فيه. وإذا قارنا أنفسنا بالمحيط الهمجي لا احنا متقدمين، احنا في أوروبا. أما لا يصح أن نقارن الأردنيين نسبة التعليم فيهم من أرقى نسب التعليم، والأحزاب عندهم انعقد مؤتمر شعبي في 1920 يتحدثوا عن قضايا سياسية متقدمة. لا يصح أن نقارنهم بالدول التي لم تشتم رائحة الديمقراطية وتريد أن تبني
سدود إسمنتية بينها وبين مجرد رؤية الحياة الديمقراطية. في هامش حريات مميز نعم عن المحيط العربي، في إنجاز نقابة معلمين، بس اكتشفنا أو جيلنا ما اكتشف إنه كان عندنا من 56 نقابة معلمين وظالين يتناظروا يا مساكين 57 سنة حتى رجعتوا ل 57 سنة لقانون نقابة معلمين. الغي قانون الاجتماعات العامة، هذا إنجاز. إن شاء الله يرجعون صار قديش. إنشاء محكمة دستورية نتأمل تصير بالصورة التي يريدها الأردنيون لتكون مثيلة بالمحاكم الدستورية في العالم هذا. أخيرا، ليس من المقبول ولا من المعقول أن نتحدث عن الأردن كدولة مبتدئة ناشئة. نحن في دولة عمرها أكثر من 90 سنة، لسنا بصدد إعادة اختراع العجلة ولا بوضع نظام ديمقراطي ننشئه من الصفر حتى يحتاج معنا أبسط كم قرن. الآن مضى علينا قرن وما مشينا خطوة تذكر، ولا بناء نظام ديمقراطي مبتكر لأول مرة من العدم حتى تتكرر مقولة انتهوا قول بالكم الديمقراطية تنمو. يا أخي متى بدها تحبي؟ ما بدنا تمشي، لكن متى تحبو على أرباع الديمقراطية وتنتقل بس 60 سنة نحس انها انتقلت من 60 سنة تقدمت خطوتين مش رجعت 100 خطوة. المشكلة نحن لا نريد مشهدا مثاليا، لا بد من الإفادة من الأجواء الحالية المحيطة بنا في العالم. هذه الأجواء المحيطة مؤثرة شعبيا ويجب أن تكون مؤثرة رسميا، وإذا بدك بالقياس العادي هي لمصالح الممانعين للإصلاح هذه الأجواء اللي احنا فيها. ألا تستثمر هذه الأجواء لنرسم ديمقراطيتنا الأردنية بأيدينا؟ استثمروها يا جماعة. يا أيها المتعنتون عن سماع صوت الشعب الأردني استثمروا هذه الحالة. ولا نريد المثالية المعطلة ولا المبالغة ولا الخضوع للأهواء الشخصية ولا للمصالح الضيقة، لكن يجب أن نبتعد عن المعطيات المغرية لأصحاب العقول الضعيفة التي ليس من اهتمامها الإقليم والعالم، ليس من اهتمامه رفعة الأردن ولا بقاء التماسك الأردني ولا الحفاظ على الأردن من التطلع الصهيوني المنتظر صباح مساء. حمى الله تعالى الأردن وحمى فلسطين. المشكلة ليست في الديمقراطية ولا بالقناعة بها، يظهر في مشكلة بالبادئ. التربة جيدة والأردن جيد مثقف والفكرة مقبولة إسلاميا ومقبولة عالميا ويرتضي بها معظم الأردنيين حتى الذين كانوا يمتنعون عن قبولها. المشكلة في من يحمل هذه البذرة ويتحرك بها أو لا يريد أن يجعلها في الأرض. الغرب يتحدث عن الديمقراطية ولا ننتظر له إلا ديكتاتوريات، وهو يقوم أم نبقى نستمع إلى عاموس جلعاد. قريتوا عن عاموس جلعاد؟ هذا مشكلة. عاموس جلعاد من الوالدين بنصح، وإحنا ما بنسمع نصائح الأردنية، بنسمع نصائح العرب اللي بنحكي عن العرب. هذا بقول عاموس جلعاد للأمريكيين أنصحكم لا تشدوا حيلكم كثير من الديمقراطية بالعالم العربي. ويقول أعرف أن هذا ليس من قبيل فكر السياسة السليمة في الولايات المتحدة، لكن برأيي لن تكون هناك ديمقراطية في الشرق الأوسط مع وجود الإخوان المسلمين. والله إنه كذاب، مش يعني كذاب لأن الإخوان المسلمين مش موجودين، ويريد أن يشوه هذه الصورة في الغرب. فقط المشكلة عند الإخوان المسلمين، المشكلة عنده هو بقاؤه ووجوده في فلسطين. وعلينا أن نفضل الاستقرار الذي يستند إلى النفوذ الأمريكي على الديمقراطية. على كل حال شايف لو طلعت الحكي احنا مسموح لنا ربما بعد 10 سنين ان نصل الى الديمقراطيه، لكن ليس مسموح لنا ان نمارسها. مسموح للتونسيين باختيار شعبي ان يصلوا، لكن شوف التشويش اليوم. ممنوع يقول نقبل حل الحكومه، لازم يقول للحكومه ونعود والدين حتى تنحل. شوف هذا اعتراض الشعب، والله هذا ترى مبشر. اذا هذا من الشعوب ترى هذا يدفع الى خير، معناته هاي الشعوب راح تمشي للديمقراطيه. احنا نصل ربما يسمح للبعض ان يصل، لكن على ان لا يمارس. سفينه الديمقراطيه ماشيه وستمضي، لانه لم يبقى على سطح الارض سوانا نحن العرب الذين لا زلنا نفكر مسموح ولا غلط ولا كذا، وبعض يمكن ما مش قادر على 5 دول اخرى ليس فيها ديمقراطيه افضل من ديمقراطيه العرب. شكرا لك واسف عليك.